السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر الإعجاب للفيديو ثم الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي من كتاب ميزابرونتيساج اون فرونسي. اذا هذا الدرس كما قلنا ديال النيفو سيزيام اني دو بريمير غادي يكون هو ديال ليكسيك تيماتيك اللي غادي نشوفوا فيه هذا لو تيم ديال لي فاكونس. اذا كما عندنا في الكتاب المدرسي ديال هذا ليكسيك تيماتيك ديال هذا لو تيم قلنا لي فاكونس، غادي نحاولوا نبداو بجوبسيرف اي جو ديكوفر وغادي نحاولوا نجاوبوا على الاسئله اللي غادي يجيو من بعد ان شاء الله. اذا غادي نحاولوا نقراو هاد شنو كاتبين في هاد جوبسيرف اي جو ديكوفر باش نحاولوا نجاوبوا على الاسئله. Reem et ses parents ont fait un beau voyage pendant leurs vacances. L'organisation avant de partir est très importante. Ils ont tout d'abord choisi une destination, puis ils ont effectué la réservation des billets d'avion auprès d'une agence de voyage. Sur place, ils auront d'autres moyens de transport à prendre. Ils devront monter à bord d'un bus ou d'une voiture pour faire les safaris. Ils prendront également le train pour se rendre dans une grande réserve d'animaux située loin de la ville. Chacun des vacanciers pense à rapporter des souvenirs achetés dans les bazars de Dakhla. إذا كما تلاحظوا بأن هذا يندرج في لو تيم ديال لي فاكونس. إذا يعني أي حاجة عندها علاقة بالموضوع ديال لي فاكونس ولا الرحلات ولا العطل. إذا ان شاء الله غادي نحاولوا نجاوبوا على الاسئله في جو مانيبيول اي جو ريفليشي. قالك observe les mots en couleur dans le texte ci-dessous. اذا هاد لي مو اون كولور اللي عندنا فواياج، عندنا فاكونس، عندنا اورغانيزاسيون، ديستيناسيون، ريزيرفاسيون، بيي دافيون، اجونس دو فواياج، موين دو ترونسبور، بوس، فواتور، سفاري، تران، غروند ريزيرف دانيمو، فاكونسيي، سوفونير، بازار. اذا هاد لي مو هادو كاملين شنو هما؟ شنو تيمثلوا لنا؟ اذا تيمثلوا لنا واحد لو تيم، واحد الموضوع اللي هو ديال لي فاكونس. نمشيو للسؤال الثاني. قالك دو كوا بارل لو تيكست، علاش تيهضر هاد لو تيكست هذا؟ اذا تيهضر لينا على واحد الرحله ديال من ديال ريم مع العائله ديالها. اذا واحد سو تيكست راكونت لو فواياج دو ريم. اذا هاد النص تيعاود لينا على لو فواياج دو ريم. السؤال الثالث قالك افيك كي ريم بارتيل اون فاكونس، مع من مشات ريم في هاد لي فاكونس ديالها؟ اذا مع لي بارون ديالها، هادشي اللي مكتوب عندنا في النص. ريم فواياج افيك سي بارون، مشات مع الوالدين ديالها باش دوز هاد الفاكونس. هذا فين؟ في الداخله. السؤال الرابع قال كيل سون لي مويان دو ترونسبور سيتي دون لو تيكست. اذا شنو هما لي مويان وسائل النقل اللي مذكورين هنا في النص؟ عندنا لو بوس، تما مكتوب عندنا لو بوس، لو تران، لا فواتور، لافيون. إذا هادو، إذا نكتبو لافيون، لو بوس، لا فواتور، لو تران. نمشيو للسؤال الخامس. قالك اون كونيتو دوطخ سيت لي. إذا واش تعرفوا شي وسائل نقل وحدين اخرين؟ حاول تذكروهم. إذا من بين وسائل النقل اللي تنعرفو كاين لا موطو، لو فيلو، لو كاميون، لو طاكسي، لو تيليفيريك، لو باطو، لو ترامواي، لو مترو، لو تي جي في. يعني كاين بزاف ديال وسائل النقل اللي حاولنا نذكروا بعض منهم هنايا. نمشيو إذا للقاعدة دابا. بالنسبة للجغوتيين قالك autour du thème les vacances et le voyage il y a un lexique précis. بالنسبة لهاد لو تيم هذا ديال لي فاكونس ولا لو فواياج، العطل ولا الرحلة ولا الرحلات، يعني تيكون عندنا واحد لو ليكسيك، واحد المجموعة ديال واحد المعجم اللي تنستعملوه. هاد المعجم هذا شنو تيدخل فيه؟ تيدخل فيه نقدروا نلقاو فيه لي نون، دي فيرب، دي زادفيرب، دي زادجيكتيف، دي نون ديال لي ليو، لي نون بروبر، لي نون كومان، بزاف ديال الحوايج اللي ممكن نلقاوهم في هاد لو تيم اللي عندهم علاقة بلي فاكونس ولو فواياج. إذا ممكن نلقاو لو فواياج بحال لو فواياج، فواياجور ولا فواياجي، ولا اجونس دو فواياج ولا فاكونس ولا فاكونسيي، دي بيي دو لي بيي دو فواياج، لو باسبور. إذا ممكن نلقاو لي سوفونير، لي بازار، لي ريزيرف دانيمو، لي موزي، لاغار، لايروبور، لو بور، لاغي دو بوس. اذا هادو بزاف ديال الكلمات اللي ممكن نلقاوهم في هاد لو ليكسيك.
كذلك ممكن نلقاو وسائل النقل les moyens de transport بحال l'avion, le train, la voiture, le car, le taxi, les motos. وكذلك ممكن نلقاو les lieux شي أماكن بحالاش la plage, la montagne, l'auberge, l'hôtel, la pension, la maison d'hôte. ممكن نلقاو شي حاجة اللي تنديروها في هاد لو فواياج هذا بحالاش faire des randonnées, nager, skier, pêcher, escalader, faire des safaris, faire de la plongée sous-marine. يعني هادو بزاف ديال الحوايج اللي ممكن نلقاوهم في هاد لو تيم ديال هاد لو فواياج ولا ديال لي فاكونس. إذا نمشيو لجو مونطرين وغادي نمشيو للسؤال السادس، قالك associe les mots ci-dessous à leur définition. إذا عندنا واحد لا ديفينيسيون تما في كل وحدة وغادي نحاولو نشوفو هاد التعريف ديال أين كلمة. بالنسبة للكلمات اللي عندنا تما عندنا لا بلونجي سومارين يعني الغطس البحري ولا لا بلونجي، وعندنا غوندوني رحالة هي تمشي دور غوندوني فيغ دي غوندوني. لو باسبور جواز السفر، اون ريزيرف ناتوريل واحد المحمية طبيعية، لي فاكونس تنعرفو، والايغوبور اللي هو المطار. إذا نبداو ب أ، قالك بيريود بوندون لاكيل اون اي اون كونجي. إذا هاد قالك واحد المرحلة اللي تنكونو حنا فيها في كونجي، في شنو تتسمى هادو؟ تيتسماو لي فاكونس. بالنسبة لبي قالك ليو او اتيريس لي زافيون، واحد البلاصة اللي تينزلو فيها الطياير، إذا هو المطار هو لايغوبور. بالنسبة للسي قالك اكتيفيتي نيسيسيتون دالي سو لو نو اي دو ناجي، واحد الحاجة اللي تتطلب لينا نمشيو تحت الماء وباش ونعومو، إذا هو الغطس تحت في الماء، إذا هي لا بلونجي سومارين. وعندنا دي قالك سو بروموني ا بيي او ا شوفال، يعني تمشي تجول على رجليك ولا على لو شوفال على الفرس، اذا هي غوندوني. غوندوني تما كتبتها لكم انا ب اكسون او، ولكن هي راه كيما كاتبينها ب او ار، اذا غادي تكتبوها ب او ار حيت عندنا لو فيرب سو بروموني، اذا غوندوني لو فيرب غوندوني. document obligatoire pour quitter le territoire، يعني واحد الوثيقة رسمية باش تخرج من واحد لو تيريتوار، من واحد التراب ديال واحد الدولة. إذا شنو هو جواز السفر خصك، إذا هو لو باسبور. اف lieu où vivent les animaux rares et protégés، واحد البلاصة اللي تيعيشوا فيها الحيوانات النادرة واللي تيكونوا محميين، إذا هي محمية طبيعية، إذا une réserve naturelle. إذا نمشيو دابا لسبعة، قالك tu veux voyager, que dois-tu faire? Voici des groupes de mots relatifs au thème des vacances et des voyages. Tu peux t'en servir pour écrire un petit paragraphe et répondre à la question. إذا قالك عندنا بغيتي تسافر، إذا شنو خاصك دير؟ عطاونا واحد المجموعة ديال الكلمات تما اللي عندهم علاقة بلو فواياج، إذا غادي نحاولو نكتبو واحد petit paragraphe اللي باش نحاولو نجاوبو على هاد السؤال هذا. إذا قالك بالنسبة لو بوتي باراغراف عندنا فيه faire sa valise, réserver un hôtel, réserver un billet de voyage, s'assurer que tous les documents de voyage sont bien classés, les vacances, le passeport, prendre une trousse de secours, s'assurer d'avoir l'argent nécessaire pour le voyage. إذا حاولت نكتب لكم واحد الباراغراف اللي هو Avant de voyager, je fais ma valise, je choisis le moyen de transport et je réserve mon billet de voyage. Je contrôle mes documents de voyage et je n'oublie pas ma trousse de secours. Je n'oublie pas non plus l'argent nécessaire pour le voyage. إذا هذا هو شي باراغراف اللي كتبناه على هاد لو تيم هذا ديال لو فواياج اللي حاولنا نجاوبو فيه على السؤال اللي عندنا وحاولنا ناخدو الكلمات اللي عطينا في داك لو جروب هذاك. إذا السؤال 8 قال quels sont les papiers que tu dois emporter obligatoirement lorsque tu pars en voyage. شنو هما قالك الأوراق اللي خاصك ديهم ضروري معاك فاش تمشي اون فواياج. إذا شكون هما الوثائق؟ لي بابيي اوبليغاتوار Les papiers obligatoires lors d'un voyage هما la carte d'identité nationale, la carte و le passeport. إذا هادو هما ضروري خاصهم يكونوا معاك إلا مشيتي ان فواياج. حنا تنهضروا في فواياج يعني برا من المغرب، وما إلا كان في المغرب غير لا كارت ناسيونال راه كافي. بالنسبة إلا كان برا ضروري غادي يكون عندك لو باسبور ديالك باش تمشي لداك الدولة هاذيك. نمشيو لجو ميفالو، قال كومبليت لي فراز افيك. غادي نحاولوا نكملوا داك الكلمات
لي فراز اللي عندنا تما باش بحال الكلمات اللي عطاونا une plongée sous-marine, des randonnées و l'aéroport. إذا نبداو بأ. قالك سليم met sa combinaison, son masque et ses palmes. Elle va faire يعني دار لا combinaison ديالو والماسك ديالو و لي بالم. إذا شنو غادي يدير هذا؟ غادي يعوم. إذا غادي يدير لا plongée. إذا elle va faire une plongée maritime ولا une plongée sous-marine. إذا كتبت لكم une plongée maritime ولا كيما عطينا تما غادي يدير une plongée sous-marine. إذا فحال نفس الكلمة، ولكن نتوما حاولوا تكتبوا اللي عاطينكم تما. إذا une plongée sous-marine. B. Lena et elle présente son passeport à l'agent de police. إذا فين كاينة باش عطات الباسبور ديالها؟ إذا كاينة في المطار. إذا Lena est à l'aéroport. C. Morad est à cheval. Il va faire. مراد راكب على لو شوفال. إذا شنو غادي يدير؟ غادي يدير دي روندوني. إذا il va faire des randonnées dans la forêt. غادي يمشي يدير واحد الجولات في الغابة. بالنسبة ل10 قالك écrit deux phrases qui sont en rapport avec le thème de voyage. غادي نحاولوا نكتبوا واحد جوج جمل اللي عندهم علاقة بهاد لو thème de voyage. إذا أنا حاولت نكتب لكم واحد جوج ديال الجملات بحالاش j'aime voyager en avion car il est très confortable. ولا الكلمة الثانية اللي حاولت نجيب لكم واحد سيتاسيون. إذا chaque voyage est le rêve d'une nouvelle naissance. إذا هادو هما جوج ديال لي فراز، كل واحد ممكن يكتب جوج ديال لي فراز اللي عندهم علاقة بهاد لو تيم ديال لو فواياج ولا ديال لي فاكونس. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتينا على الفيسبوك والانستغرام، وان شاء الله غادي نحاولوا نلبيو ليه الطلب في اقرب وقت ممكن. الى هنا استودعكم الله، والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.